السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. فهذه دولة باكستان أمل المسلمين والمسلمات والمستضعفين في كل مكان، سواء كانوا في العراق أو في الشام أو في كشمير المحتلة أو أفغانستان. أيها المسلمون وشباب باكستان، حصلنا على هذه النعمة العظيمة قبل 70 سنة، بينما كنا مظلومين في الأرض، ممنوعين عن المساجد، مقتولين في الطرق والشوارع، ولكن بدماء شهدائنا وبطولات أمجادنا ها هو اليوم ونحن في دولة مستقلة، ألا وهي أولى دولة في الإسلام التي تمتلك القوة النووية والقوات المسلحة التي تقدر على تدمير كافة المغامرات واقتلاع كل عين زائغة وقطع كل يد ينتفع ضد باكستان والإسلام. أيها الشباب، هذه الدولة ليس فقط أمر المسلمين في باكستان وفي كشمير فحسب، بل إنها عاصمة جميع المسلمين حول العالم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ لنا هذه الدولة ويعصمها من شرور الأعداء، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.